السلام عليكم خوتي الطلبه. في هذا الفيديو هذا غنحاول نخدم معكم ليكزارسيس نيميرو 9 في السيري نيميرو 1 ديال الترموشيمي. عطاونا 3 رياكسيون 3 رياكسيون، وكل رياكسيون عطاوني فيها لونطالبي ستاندار 298 كيلفين. لا رياكسيون 1 الاولى الثانيه الثالثه. وفي لا كيسيون طلبوا مني on déduire l'enthalpie standard de la réaction 4. عطاوني هاد لا رياكسيون هادي l'enthalpie ديالها انكوني. دونك نكتب انا بدل لا رياكسيون اللي عندي. دونك من بعد ما كتبت لا رياكسيون ديالي عطاوني 3 رياكسيون، كل رياكسيون عطاوني فيها لونطالبي ديالها. هاد لا 4 رياكسيون عطاوني لا رياكسيون مي ما عطاونيش لونطالبي ديالها، وقال لي نستنتجها من خلال هاد 3 ديال لي زيكواسيون. دونك هنا عندي C2H4. فين كاين عندي C2H4؟ كاين عندي هنا في لي برودوي، هنا عندي في الرياكتيف، هنا عندي في لي برودوي. دونك خصني نرضى في الرياكتيف، يعني نقلب هاد المعادله هادي C2H4. هنا عندي ان دومي، هنا عندي 1. دونك هادشي ليكواسيون كامله نضربها في -2. -2 الموا باش كنقلب برودوي الرياكتيف البرودوي. ضربت في 2، ضربت في 2 بلس 2 هيدروجين، حتى هاد لونطالبي اللي عطيني نضربها في 2 -2. هادي نضربها في -2. مورا عندي H2O. فين هي H2O؟ هي هادي ليكواسيون نيميرو 1. ليكواسيون 1 دونك H2O غنضربها في -1 باش نقلب من البرودوي الرياكتيف. حتى لونطالبي ديالها غنضربها في -. ليكواسيون C2H5OH هي هادي، هي اللي كاينه في ليكواسيون نيميرو 2. بقات هي ما نضربها لا في بلس ولا في موان ولا في. دونك ليكواسيون الثانيه 2 ديال كربون غرافيت بلس 3H2 غاز بلس 1 دومي اكسجين كيعطيني C2H5OH غاز. بقات ليا نفسها. نجمعو هاد لي زيكواسيون طرف بطرف. دونك C2H4 غاز بلس H2O بلس 2 كربون غرافيت بلس 3H2 غاز بلس 1 دومي اكسجين كتعطيني C2. نبدا ب 2، بديت بهادي ماشي مشكل، بلس 2 كربون غرافيت بلس 2 H2 بلس H2 بلس واحد 1 دومي A2 بقات ليا تما. دونك سي H2O هنا 2 كربون غرافيت، هنا 2 كربون غرافيت، هنا 3H2، هنا 2H2 بلس H2 هي 3H2. هنا عندي واحد 1 دومي O2، هنا عندي 1 دومي O2. شنو بقى ليا؟ بقات لي في ليكواسيون C2H5 C2H4 غاز بلس H2O عندي ماشي جايه C2H5OH غاز. هذه هي ليكواسيون نيميرو 4. منين خديناها من -2. دونك لا لونطالبي دو رياكسيون ديال ليكواسيون نيميرو 4 هي خديناها -2 لا فارياسيون دونطالبي دو رياكسيون 3 موان لونطالبي دو رياكسيون 1 هادي بلس لا فارياسيون دونطالبي 2 لا فارياسيون دونطالبي دو رياكسيون نيميرو 2. دونك هنا في -2 فهاد 3 هادي اللي هي 26 25 موان في موان بلس 241,8 كيلو جول بار مول. هادي بقات هي هاديك بلس 26,25 نو
2 اللي بقات هي هذيك اللي هي موان 235,1 كيلو جول بار مول. وندير الكالكول. دونك درت الكالكول موان 45,8 تحققوا من الكالكول موان 45,8 كيلو جول بار مول. ابخي شنو قال لي deuxième question, quelle est la nature des réactions des équations bilan 1, 2, 3 est justifiée. La nature ديالهم la nature ديال هاد l'équation هادي puisque هنا عندي واحد la formation de H2O à partir من الهيدروجين غاز والأكسجين غاز، يعني هادو ce sont في l'état de référence standard. donc هادي عندي la nature ديالها la variation d'enthalpie de formation، وبإمكاني نسميها حتى équation de combustion ديال الهيدروجين حيت عندي هنايا l'oxygène C2H5OH حتى هي فورماسيون عندي ابارتيغ من الكربون غرافيت والهيدروجين غاز والاكسجين غاز، يعني من لي زيتا دو ريفيرونس ستاندار تكون ليا C2H5OH. دونك هذه حتى هي لا فارياسيون دونتالبي دو فورماسيون، سي اون رياكسيون دو فورماسيون دو C2H5OH. لا troisième question كذلك عندي C2H4 غاز غرافيت كيتكون من الغرافيت والهيدروجين، حتى هادي ايكواسيون دو فورماسيون ديال C2H4. ce sont les trois équations هما les équations de formation. déduire l'enthalpie standard de formation de la molécule C2H4. la molécule C2H4 هنا عندي هنا هذه هي لا variation d'enthalpie de réaction ديال réaction numéro 3. la loi de Higgs كتساوي 1/2 في la formation ديال C2H4 moins la formation de H2 moins la formation ديال graphite. donc à partir من l'équation 3 عندي graphite plus l'hydrogène كيعطينا 1/2 C2H4 graphite. هنا عندي la variation d'enthalpie de réaction numéro 3. هاد la variation هادي d'enthalpie de réaction كتساوي 1/2 la variation d'enthalpie de formation ديال C2H4 gaz moins formation de hydrogène اللي هو 0 حيت سكور بيور au moins ديال الغرافيت. دونك كتبقى لي باش نحسب انا لا فورماسيون لا فارياسيون دونتالبي دو فورماسيون ديال C2H4 غاز بعدين نضرب جوج لا فارياسيون دونتالبي ديال رياكسيون نيميرو 3 اللي هي 2 fois 26,25 كيلو جول اللي هي 2 عطاتني 52,5 كيلو جول par mol. Après on a calculé l'enthalpie standard de la réaction numéro 4 500 Kelvin. l'enthalpie standard de la réaction 4 حنا حسبنا la réaction 4 في 298 mais هو طلب ليا في l'enthalpie في 500 كيلفين. نستعملو لوا د كارشوف. quatrième question troisième question يعني la réaction la variation d'enthalpie de réaction de 500 est égale la variation d'enthalpie de réaction 298 plus من T1 اللي هي 298 ل 500 كيلفين دلتا CP في دلتا T.
delta T, il y a T2 moins T1. Delta CP, il y a CP ديال le produit moins CP ديال le réactif. فين هما les produits de la réaction numéro 4. يعني CP ديال C2H5OH moins CP ديال H2O moins CP de C2H4. Donc CP ديال C2H5OH moins CP ديال C2H4 moins CP ديال H2O غاز. هنا تنتبهوا H2O غاز. عطينا لي CP في ديال C2H4 ديال H2O ديال C2H5OH. اللي خصكم تنتبهوا ليه هنايا هاد لا فارياسيون دون طالبي دو رياكسيون عندي بالكيلو جول بار مول وهادي بالكيلو جول بار مول وهادي بالكيلفين. هاد سي بي هادي باش عطيها لي بالجول مول كيلفين. غتمشي الكيلفين مع داك لا طومبيراتور غتبقى لي جول بار مول. ما هادي بالكيلو جول بار مول هادي بالجول بار مول. دونك خصني نضرب 10 أس ناقص 3. من نجي نحسب بعدا دلتا سي بي. حسبت دلتا سي بي. دونك دلتا لا فارياسيون دونطالبي دو رياكسيون à 500 كيلفين اتقال هادي كنا حسبناها شحال لقينا شي 45 moins 45,8 moins 45,8 كيلو جول plus de moins 111,8 هنا جول خصنا نردوها كيلو جول 10 moins 3. دلتا T هي 500 moins 298. غتلقاو لا فارياسيون دونطالبي دو رياكسيون à 500 كيلفين. دونك من بعد ما درت الكالكول لقيت moins 48,18 كيلو جول بار مول. Quatrième question. Dans une enceinte, on introduit une mole de composé de C2H5OH à 298 Kelvin et on le porte à 500 Kelvin. On observe l'équilibre suivant.